مرحبا جميعا، كيف حالكم؟ اليوم نزلت 100,000 الجديدة على السوق وبلشوا يتداولوا فيها. طبعا اليوم أول يوم، حبينا هيك نضوي عليها ونشوف الفرق بينها وبين 100,000 القديمة. في فرق منيح بالحجم وبال design، طبعا صارت أحلى بس بعدها نفس اللون. أما بالنسبة لل size اللي هو صاير بالطول صارت 13 سنتي مثل ما شايفين، وبالعرض صارت 6 سنتي، أما القديمة كانت 14 سنتي، طبعا في فرق. وبالعرض كانت 8 سنتي. أما بالنسبة للعالم صار يقولوا إنه مثلها مثل 10,000 أو مثلها مثل 1000 كحجم، لا، مختلفة كليا، بس قريبة كتير لفئة 10,000 اللي هي بالطول 12.5 وبالعرض 6 سنتي، يعني قريبة كتير لل10,000. وبالنسبة لل release اللي عم 2023 ال release تبعولها، وماضيها طبعا الحاكم ووسيم منصوري، وفي منها هلا بالسوق حاليا، بس طبعا بعد ما تداولوا فيها بكثرة. وفينا نقول شغلة انه صارت مثلها مثل 1000 ليرة، يعني صار كأنه عم بيعطوا رسالة للعالم انه بدل 1000 صارت 100,000، هي صارت بدلها. يلا يسعد مساكم.